ان شاء الله هو الباك تاعو في الجنه. فهذا العام normalement عنده ال bac، normalement جوز الباك، بصح الله غالب ما كتبلوش ربي. Il m'a promis بلي يجيبو avec une très bonne moyenne et tout، بصح ربي سبحانه ما كتبلوش. الحمد لله، الحمد لله، بصح الحمد لله صحابو جابوه كي اللي جبتو انايا. N'importe quelle personne، n'importe quel طالب جاب الباك تاعو كي اللي وليدي اللي جابو. فرحت لهم. ان شاء الله، ان شاء الله هو الباك تاعو في الجنه. هذو كاع ولادي، هذو كاع ولادي، صحاب ولادي. N'importe quel طفل هنايا وليدي. اللي جابو كل رايان جابو، واللي ما جابوش نحزن له كل وليدي اللي ما جابوش. صح الحمد لله. La veille تاع الموت تاعو راح دار les cours تاعو le plus normalement du monde، راح وعاود ولا، وسبحان الله le lendemain ربي سبحانه دا امانته. Bien sûr، bien sûr، كل يوم، كل يوم تفكرها وكل يوم تفكروا، والحمد لله.